Man. Yes! جاب ال head. اخ yes, give me this. Yes. Yes! Give me this! Yeah! شغلت معك خلاص شباب. Oh my God، لك عمي اينشتاين. ويلي الله. وقعت عدولي. تدرون هذه لقطات قديمة، واكو لقطات جديدة لنفس ال sniper، واكو لقطات ثانية للسنايبرات ثانية. واعتذر من عندكم لانه تاخرت عليكم كل شوية برجعتي لقناة اليوتيوب، والسبب انه اني يعني دا اكتشف الحياة. بعد ما لبست العدسات بديت اطلع يمين يسار، رحت شفت اهلي، سويت هواي شغلات، وبنفس الوقت لعبت ال Warzone. يعني المدة كلش طويلة قمت العبها بشكل مو طبيعي. سوينا تحديات تعجيزية، والثقة عندي صارت 10 اضعاف. يعني تخيلوا انهي ال game ب no scope ب 29 كله، واللي قيومهم من فوق ال 30 كله، يعني صارن كثيرات كثيرات جدا. قمنا نجيب فوزات هواية، يعني تخيلوا بث واحد جبنا 18 win انا وعدولي. هذا الرقم ما كنت اجيبه بحياتي كلها. بس هسه بعد ما لبست العدسات، صح هي مزعجة وبيها مشاكل هواية، بس المهم دا اشوف اللي عجبه يتابعني على تويتش ويشوف علي اكس الجديد، راح اشوف لعب ثاني، راح اشوف لقطات اقوى من اللي شفتها باليوتيوب. والاهم من هذا انه راح تساعدني حتى نخلص التحدي الصعب مال تويتش. واهم شيء لا تنسى تفعل جرس اشعارات هناك، وكل يوم انا دابث الساعة 8 بالليل توقيت العراق ومكة المكرمة. اما السفر راح اخليكم ويا كم game كاملات، راح تشوفون حمس على اصوله. هذا مالتي حبيبي. Oh my God man. جواي شنو؟ أيوة. Oh man، double headshot هذا حرفيا. الله ال headshot، الله ال headshot الثاني. رتب له شوية. اخ اذيتهم، دا اذيهم شباب، دا اذيهم. اللي انحسبت له لا ما ادري وين. اين تذهب يا الغالي؟ غير التنفس مالي. Yes، give me this، yes. كيف؟ بسم الله. وايد جوي هذيك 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 my friend. يا تواليت قاتل. لعبها بذكاء وحنية. طب جول؟ ليش؟ سووني فيهم هذول الجيم شباب، سووني فيهم، ها؟ سووني فيهم، قولوا لي. هلا والله بالعيال، هلا والله، yes. رادلي sleight of hand. يا الله، جيب هاي، لا جيب. اوف، تموت الا ذره. Okay. لا تعاركون وياي سويت. لا push لي push لي push لي. اي يلا يلا ديال ديال، ارتاحت هسه؟ Okay. هي الطلقة ما اخطي، هي قوة هي قوة هي قوة. حلو. Thank you very much. لعيب كلش قوي. تعال push. واحد وراي، تمام. تسمع ويا صوت. على رجلي. يسوي هذا؟ انا ما والله العظيم ما دفت. So funny man, you're so funny. تقنعني ماكو احد هنا. خلصت طلب، خلصت طلب. Good job good job good job good job my friend. راح اجيب اللودي مالتي وينه؟ صار حافة المهم. ما سمعته. وطبعا تدرون سووا حركة كلش ذكية على فكرة، يعني ما تعرفون بهاي السوالف شوية، يعني اعطيكم شوية خبرة اكثر، يعني مو تقليلا من قيمتكم بس يعني اراد لكم شوية خبرة. هو تدرون قوي قوي هذا، ما ادري ليش احسه من المتابعين. شوف دا يجيني بالطريقة اللي يعني كلش عقلي مو يمه. بالتأكيد ارد افنشه. Yes! Give me this! Yeah! شغلته معك خلاص شباب. من يوقفني؟ من استغفر الله استغفر الله. اوه اطلع من اللعبة يلا. هذا المحترف مال ربعهم. اوه اللي شوي وقع. وما له موت هيك موته. حبيبي يا نور العين. Headshot.